ولكن التفتوا جيدا، خليفة الله في الأرض فقط، لو خليفة الله في جميع العوالم. هذا البحث الذي احنا قدمنا به أول الأمر. قلنا الآن توجد نظريتان. نظرية تقول إني جاعل في الأرض، هذه في الأرض قيد ماذا؟ قيد الخلافة. ونظرية تقول في الأرض قيد ماذا؟ قيد الجعل. خب هذا الذي الإنسان الذي فيه قدرة أن يكون خليفة الله، خليفة الله في ماذا؟ فقط في الأرض، لو فيه قابلية أن يكون خليفة الله في جميع العوالم. أجبني، شنو الجواب؟ الجواب واضح، وهو أنه على حسب تعلمه للأسماء هو ماذا؟ خليفة الله. إذا علم الأسماء كلها فهو خليفة الله في الأرض، لو خليفة الله في كل العوالم، في كل العوالم. إذا علم بعض الأسماء دون البعض الآخر فبمقدار علمه يكون ماذا؟ خليفة. أساسا بناء على هذا أنا وأنت أيضا خليفة الله لو مو خليفة الله. أنا أستطيع أن أرفع يدي، هذا رفع يدي قدرة وليست بقدرة، إقدار لله من الله أو لا. بل لو لم يقدرني الله على ذلك، ولكن خلافتي منحصرة دائرتها أين؟ في بدن أكثر من هذه، ما عندي قدرات. عرفت شو؟ أو رفع هذا الكتاب، هذا بمقدار أنا خليفة الله إلى هذا الحد، ولكنه هذا مو الخليفة القرآن. لماذا؟ لأنه هذا المقدار موجود في الحيوانات أيضا، موجود في النباتات أيضا. والله سبحانه وتعالى يقول أريد خليفة يكون ماذا؟ يكون مسجودا للملائكة، يكون منبئا للملائكة. هذه المسألة تحتاج توضيح أكثر حتى يتضح دور الإنسان الكامل في نظام عالم الإمكان، هذا الذي يعبر عنه أهل المعرفة بقطب عالم الإمكان. بحثه يأتي والحمد